نشرت الفنانة بشرى على صفحتها بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صورة بتجمعها بالفنانة الراحلة كريمة مختار، وكتبت تدوينة قالت فيها: أم لم تلدني ولكن أفتقدها بشدة، وحشتيني يا ماما كريمة. يذكر أن الفنانة كريمة مختار رحلت عن الحياة يوم 12 يناير الماضي عن عمر يناهز حوالي 82 عاما بعد صراع مع المرض.